الزينات ديالي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير. المهم جيت معكم في فيديو جديد لا يكون كذلك حماس في حماس وما دي شغاله. المهم ما نزيدش نكثر عليكم في بلا بلا في المقدمه كما العاده. المهم الى اول مره غادي تشوفوني نزيدي با انكم تشتركوا في القناه، وإلا عجبك هذا الفيديو نزيدي با ديري لي لايك، ديري لايك دابا ولا قبل ما تخرجي من الفيديو وتنساي. هادشي اللي بغيت نقول لكم. والمهم اليوم غيكون فيديو مختلف شويه، غادي نديرو حماس خطير مي ما غاديش تعرفوه دابا حتى نديكم دابا شويه، غادي نديكم وغادي تعرفوا شنو غادي ندير. في الجرده هادشي في الجرده. المهم غادي تشوفوا شنو غادي ندير. غندير واحد الحاجه اللي شويه بيزار كنديرها من نهار كتخنز الحاله عاد كنديرها. المهم غادي تفهموني شنو دابا شويه. اول حاجه غادي نخليكم مع واحد لا غوسيت ديال اللازانيا على طريقتي، كتجي سهله ومهله واللي كلاها غادي يقول لك واو شنو درتي في اللازانيا ديالك، غادي تعجبكم بزاف. نخليكم معها فيت في ونتلاقاو في البلاصه في البلاصه اللي باغا نوري لكم. يلا حبيباتي. فوالا البنات غادي نشارككم هاد لا غوسيت لازانيا، غادي تعجب لكم بزاف، طريقه ايطاليه واعره. المهم ديجا شاركتها معكم، ماشي هذه هي المره الاولى اللي شاركتها معكم، وكل مره كيفاش كنديرها. المهم اول حاجه المهم نسخنوا المقله ديالنا عادي، كندير فيها فيلي ديال زيت الزيتون، كتحتاجي فيها بصله وحده صغيره مقطعه، كتحتاجي جوج فصوص ديال الثومه ولا وحده، انا كتعجبني الثومه لو كندير جوج، وكتحتاجي مطيشه تكون مقطعه صغيره صغيره، سوا ديريها طريه سوا لاصوص طوماط. واللي كتحتاجي حبه ديال الجزر. واذا كتشوفوا انا عندي دو صوص طوماط هنايا، عندي وحده فيها المطيشه مقطعه طروفه صغار ديال لاغوسيت ايطاليان، وعندي وحده حداها فيها المطيشه وخيزو وبصيله وقزبر ومعدنوس. الوغ غادي نعمل نص من هذيك اللي فيها خيزو وداكشي، باسكو حنا محتاجين الجزر في هاد الصوص بولونيز هذه ديال اللازانيا كتجي واعره. المهم عندي طرق عديده في اللازانيا، مي النتيجه في الاخر والمذاق كيكون نفس الحاجه. هاد الطريقه هذه نتاع ديك ملي كتكوني جالسه كيقول لك راجلك بغيت مشاهي لازانيا مثلا في العشاء، كتنوضي كديريها في 5 دقائق سيبو عندك لاصوص ديالك عندك. و الطريقه وكتعطيك نفس المذاق في الاخر. والطريقه الاخرى هي ديك لاصوص طوماط اللي كطيب من 2 سوايع على نار هاديه، وكديري المطيشه طريه وهذا وفي الاخر راه كتعطيك نفس المذاق، جوست شويه ديال لا ديفيرونس. فهمتوني؟ ولكن نفس النتيجه حيت انا مولفه كنديرهم. المهم كنت هنايا كنتفرج الفيلم هندي، المهم حطيته هنايا كنتفرج، وميم تو درت الفيلي ديال زيت الزيتون وعملت البصله هي والثومه، حكيت 2 طوماط كتخلي. المهم الا درتي خيزو طري، الا ما عندكش ديك لاصوص طوماط اللي عندي، زيدي عليه خيزو وشرم ليهم اونصومبل، يعني خليهم يدبالوا شويه مع بعضياتهم. صافي شنو غادي نحتاج؟ اخو الكرافس. المهم الا عندك الكرافس هو السيلغي، كنظن هو السيلغي. المهم الكرافس كديري شويه، انا هنايا انا كندير معدنوس وقزبر، مي هنايا بغيت نديرو غير بالكرافس، ما بغيتش القزبر معدنوس. كديري مليحه كديري ابزار، صافي كديري كلشي وكتخليهم يتقلاو شويه. والكفتره هي عندي موجوده، كتحتاجي واحد شنو نقول لك 300 غرام 400 غرام بلوتو. الا كنتي ديري 3 ايطاج بحال اللي كندير انا 3 ايطاج، المهم 3 طبقات. ما تدوش عليا راني عييت والله الا 3 ايطاج قلت لكم. المهم 3 طبقات، تحتاجي هكاك نص كيلو، فهمتي؟ نص كيلو 400 غرام. المهم انا غادي نعمل 400 غرام وغادي نحيد لو غيست اللي باش ما يجينيش كتير، حيت البلاطو اللي غادي ندير عارفه العبار ديالو. كان عندي واحد البلاطو صغير كندير فيه غير 400 غرام كيجي هو هذاك. كنزيد الكفته هنايا كنحاول نفرتتها وصافي. كتدخلي فيها الطياب، يعني كتبدي تميلونجيها مع داك البصله مع الثومه، الممكن كتشوفوا معايا في الفيديو. فوالا بنفس الطريقه شويه عليكم بحال هيدا، والنار تكون مهيله ماشي مجهده بزاف، عادي جدا. صافي الا لقيتي الملحه خاصك تزيدي كتزيدي. صافي هذا ما كان البنات. المهم انا غادي نزيد شويه حتى ديال الابزار، ما كنتش درت بزاف، ما بغيتوش يتحرق فهمتوا مع البصله. صافي دابا راه غير كتحبب معاكم، كيف شفتوا راه ما قطعتش كاع في المونتاج، راه غير هكا كتخلطيها وكتدخلي فيها الطياب وكتحببيها هكاك صغيره باش ما تبقالكش ديك كويرات كبار. صافي دغيا دغيا. المهم كيف كتشوفوا معايا دابا غادي ناخذ لاصوص طوماط. نتي الا كنتي غادي ديريه بالمطيشه ديري المطيشه مقطعه صغيره صغيره. هاد لاصوص طوماط غوسيت سبيسيال ايطاليان واعره، واعره طبيعيه البنات، فيها غير المطيشه يعني ما فيهاش شي حاجه اخرى. ودابا نزيد النص من هذه اللي فيها الكاروت.
فوالا. عاوتاني نحك واحد خيزو راه درتها في لاصوص كتجي زوينه. المهم زدت واحد الورقه سيدنا موسى، مي سي با اوبليجي، انا كتعجبني. نتوما يعني ماشي ضروري. صافي وتخلي دابا بحال هكا زيدي واحد شنقول لكم واحد المقدار نتاع نص كاس ديال الماء. صافي وخليه داك الساعه يشبر في راسو ويتقلى شويه حتى تطلع لك في هذيك، حتى يتغلى. صافي هادشي اللي كاين. ما كتزيدي ما كتنقصي، بغيتي تزيدي معدنوس وقزبر زيدي، انا درت لك رافص صافي ما غادي نزيد والو. صافي نخليه يتغلى شويه وانا معاكم حتى يوجد. كتسدي عليه الغطايه ديالو يسيبو. وفوالا البنات، الحاجه الثانيه اللي نحتاجو في اللازانيا هي لاصوص بيشاميل. لاصوص بيشاميل ماشي اول مره كنديرها معكم، يعني حاجه اللي سهله بزاف و... وكتر من سهله، يعني معروفه وما فيها الصعوبات. كتحتاجي فيها تو سامبلومون واحد الزبده، كديريها كدوبيها، كتخليها حتى كدوب مزيان. صافي كتحتاجي لا فارين. انا لهاد العبار ديال الزبده كندير بحال قولي العبار ديال معلقه كبيره ديال الزبده. ما ديريش بزاف صوص بشاميل باش ما تبقالكش، باسكو كتبقى عبار ديال معلقه كبيره ديال الزبده. كتزيدي فيها واحد 3 ديال المعالق ديال لا فارين ولا 2 معالق. كتبقاي تقليه شويه في العافيه وانت كتخلطيه، كيرجع لك بحال العجينه بحال لاباط. صافي وكتخلطيها. انا كنخليها شويه تقلى شويه كوميم في الاخر في الكاسرونه. من بعد كتحتاجي البزار، الملحه ونواه د موسكاد، الكوزه اللي هي الكوزه، اولا نواه د موسكاد البنات اللي ما كيعرفوهاش بالكوزه. صافي البنات كتخلطي كلشي وكتزيدي عليه الحليب بشويه بشويه وصافي وكتخلطي. مني كتزيدي عليه الحليب في الاول بشويه، ابخي كيتجمع لك كيرجع لك بحال لا كريم. من بعد كتزيدي له غير الحليب، هي هكاك شنو نقول لكم، واحد 2 كيسان د الحليب ولا المهم على حسب المقدار د اللازانيا اللي بغيتي ديري انت. انا عارفه عيني ميزاني، فهمتوا؟ ملي كتبدا طيب معكم الحليب كتضيفوا له داك الساعه الملحه الابزار والكوزه. ما ديريش بزاف ديري شويه باش ما تدوخيش. المهم غير شويه كتنسمي به كيعطي واحد المذاق الزوين بزاف. صافي البنات هادشي اللي كنعمل. بغيتي تستغني على الكوزه استغني عليها، ولكن هي اللي كتعطي بنه كبيره. وحتى الا بغيتي تزيدي شويه على الشرموره تقدري تزيدي شويه. المهم صافي وكتخلطي. ما تخليهاش حتى تقصح. غادي تعب عليك ايطاليها ملي ديريها في البلا على لازانيا. من الاحسن تخليها بحال هكا شويه جاريه. صافي راه كتشبر راسها من بعد. وصافي البنات نحتاجو صوص بيشاميل وديك الساعه الفرماج. انا عندي واحد الفرماج في الكونجيلاتور، ديال موتزاريلا كيمشي في الكونجيلاتور، وهو اللي كنجبد دابا ساعه كيبقى لي خارب بصراحه. هو اللي عندي. وصافي كتحتاجي ديك لاصوص طوماط ديالنا دابا راه كتبرد، ولا بات ديال اللازانيا، وواحد البلا ديالك اللي غادي ديري فيه البلا، ديري فيه اللازانيا، وصوص بيشاميل سيتو. هادشي اللي كتحتاجي ودغيا دغيا. المهم دغيا دغيا كديريه، يعني ماشي شي حاجه اللي غدير لك الوقت كبير ولا شي حاجه. المهم انا هاد لا غوسيت كنلقى فيها راحتي. ونهار اللي كيف قلت لكم بغيتي ديري شي حاجه اللي واو وتاخذ لك الوقت وطيبيها في الصباح وحتى الغدا اللي غادي تقدميها، ديري بالمطيشه طريه وخليها ديك الساعه تقلى مزيان شي 2 سوايع في الطنجره، وديري لها المرقه بزاف باش لاصوص تجي لكم على الطريقه الايطاليه الصحيحه، يعني ماشي ديال خفيف ظريف مي راه نفس المذاق تيقوني الا قلتها لكم. المهم هنا البنات نتوما عمروا اكثر الكفته، ديروها في البلا كامل. ما عرفتش انا علاش ما درتهاش البلا كامل. صحاب لي ما تكفي الساعه بقات لي في الاخر، جاتني باقي يعني غيبقى لي الخير والبركه. المهم كيف شفتوا كندير صوص بيشاميل في الاول في البلا، كنحط عليه شويه الكفته وكنحط عليه لي بات ديال لازانيا. ديك الاوراق ديال لازانيا ما طايبينش، كديرهم خضرين هكاك من الساك ديالهم البلا. من بعد كتحطي الكفته، لاصوص ديال الكفته، ومن بعد لاصوص بيشاميل كيف قلت لكم بحال هكا كتكون جاريه كتسهل عليك. ومن بعد البنات الفرomاج ديري اي فرomاج عندك، فرomاج ايمونتال، فرomاج موتزاريلا اللي بغيتي. انا عندي هذا كيف قلت لكم كيمشي في الكونجيلاتور، هو اللي عملت. كيجي زوين وكيجي كيتجبد وكيجي رطيب في الماكله كيجي غزال، فهمتوا؟ ولكن ما فيهش شي مذاق. الموتزاريلا كتعرفوا ما فيهاش شي مذاق. صافي تاني حاجه كنزيد داك الساعه الاوراق ديال اللازانيا. كيف شفتوا الكفته بقات لي باسكو 3 طبقات كانت بهذاك اللي حطيت لتحت. المهم كتزيد الكفته، كنحاول ندخل الكفته باش تهبط لتحت وكنحاول نديرها كامله. فوالا الحبيبات ديالي، المهم بحال هيدا. صافي كتكملوا. ومن بعد عاوتاني صوص بيشاميل، هيدا راه مسهله عليكم.
كتجيش قاصحه بزاف باسكو لا ديرنيير فوا درتها قاصحه صعبت عليا المساله، خاصني نبقى نديرها وتميلونجا لي مع المسائل كتصعب صافي. ودابا الفرماج اخر حاجه. مي غادي ننصحكم البنات الا دخلتوا البلا بحال هكا سام الا دخلتوا البلا بحال هكا الفران، المهم تيقولوا البنات الا دخلتوا البلا ديالكم بحال هكا الفران راه غادي يسيح لكم يسيل لكم في الفران، غيهبط منه الليكيد هكا دسوس بشاميل وهذا ملي غيكون كيسخن، وابخي غادي يدير لكم بحال ريحه الحرق باسكو ديك لاصوص اللي غادي تهبط منه غادي تحرق لتحت في الفران. وماشي اول مره غادي توقع ليا، راه كنقولها لكم عن تجربه. يعني ديروا له واحد البابي هكا بابي كويسون الاول، وديروا عليه بابي الومنيوم. سواء الا عندكم ديك بابي الومنيوم ديال باربيكو اللي كيكون سبيسيال ديال اليمونتير، تقدروا ديروه ديريكتومون بلا ديك بابي كويسون، وتدخلوه على درجه الحراره 180 درجه من التحت ومن الفوق، وتحطوه في الوسط بحال اللي كندير انا، كنحطو في الوسط. صافي البنات هادشي اللي كاين، وكتخليوه 20 مينوت هكاك 25 مينوت با بلوس با موا. شنو غادي ديري؟ ما عليك الا تشدي الكوطون الموس وتدخليه هكا في جميع الطروفه ديال اللازانيا ديالك، وتشوفي واش لاباط كلها فين حاطه لاباط هكا قاصحه، تشوفي واش طايبه. صافي كتلقيها طايبه البنات 25 مينوت با بلوس على 180 دوغري من التحت ومن الفوق وميليو حتى البلا. وصافي الحبيبات ديالي وداك الساع ملي كيسالي لا كويسون كنحيد له داك الساع باباي الومنيوم وكندخلو جوج دقائق دقيقه هكاك دقيقه الفران يتحمر بلا بابي الومنيوم من الفوق باسكو كيكون باقي بيض، ومن بعد كيتحمر كيعطيك ديك اللون ماغو كيجي فن. على البنات المهم هو ملي كتحيدي له بابي كويسون ملي كيكون طاب كيكون باقي بيض الفرماج ديالك كله بيض، وهذا باسكو كيكون بروتيجي من العافيه من الفوق. الوغ اون فوا كتحيدي له كتدخلي ديك الدقيقه اللي قلت لكم بلا بابي كويسون بلا والو، كيتحمر لك بحال هكا كيجي بنين البنات. ومني كتقطعيه كيجي فن، والطبقات ديالو كيبقاو هكاك، يخليه شويه يبرد باش ما يكونش يعني سخون ويجيك طايح. هذا ما كان البنات. ودابا يلا هو معايا للجرده ان شاء الله. البنات المفاجاه شنو هي اللي جبتكم انا بالجرده. المهم ما بغيتش نهضر بزاف هنايا سينو الجيران غادي يشوفوني. المهم بلاصيت الكاميرا في بلاصتها، دابا غادي نغسل الطوموبيل، جبت معايا المواد وكلشي. المهم كلشي غادي نوريه لكم، ها نتوما معانا ها نتوما معانا. المهم راني مبلاصي في واحد البلاصه ماشي ديالي، ديال شي حد. يلا تهلاو. المهم البنات ما غاديش نعاود لكم حال الطوموبيل كي دايره لا من برا ولا من داخل. من داخل كارثيه، كيف واحد المره وريت لكم شنو فيها كاع، ورا بحال هكاك بحال عجائب الدنيا. كل مره كنقول دابا نيطوييها دابا نيطوييها. المهم كاين واحد القطيط تاع واحد لافوازين عندها بزاف د القطيطات واعر، كنتهاود معاه كيجي كيدور لي تما كيدخل في الطوموبيل كيدخل في الكوفر ما نعرفش كيخربق. المهم حليلو. المهم انا خديت ساك بوبيل هكا، وغادي تشوفوا غير البيبان ديال الطوموبيله عامرين بالقراعيد الماء. انا كان اوتيليزي القراعيد الماء بزاف. المهم هنا واحد الجار كنهضر عندي بلاصتو هذه خديتها له. المهم غادي نقطعو باسكو بان لي في التصوير صبروا المهم حبيباتي راني حيدته. المهم كنت خديت هاد البلاصه، ومن بعد كان جا هو جاب وقيله تغداو ولا ما نعرفت، وجا ياخذو. قلت له صافي صبر نعطيك البلاصه نمشي، حيت هنايا حنا عندنا الباركينغ اللي شاريين كيكون عندنا في السوسول، كيكون عندنا الكراج في السوسول، واللي كارين كيكون عندهم هنايا الفوق. فهمتوا؟ صافي المهم ما عرفتش عاوتاني على حساب ما عرفتش. المهم هادشي اللي كانوا قالوا لنا في الاول، مي جو سي با واش ولا لا ولا ما عرفتش. فوالا البنات المهم راه خلاني في البلاصه، قال لي صافي غادي بلاصي لهيها، قال لي سي با غاف حتى تسالي، وياخذ طوموبيلته ويديرها تما. وصاي المهم البنات هنايا اول حاجه غادي تحتاجيها باش يعني ديري الميناج للطوموبيله ديالك هي الميكات ديال لا بوبيل حاجاك. هي اول حاجه غادي ديريها، اول عمليه هي ديال تنقي داكشي اللي عندك في البيبان، داكشي اللي عندك في الارض، كاع شي وسيخات ديريها، الوريقات اللي ما محتاجاش ديريهم، الوريقات ديال الستاسيونمون تاخديهم بلاصتهم، ديك لي كاغي هكاك اللي كنجبدوهم ملي كنمشيو نباركيو في شي بلاصه. ايوا هادوك كيبقاو تما مستوكي 4 5 6 في نفس البلاصه، الو خديهم لوحيهم اي حاجه. المهم نقيها الميكات ديال لابوبيل ضروري. وثاني حاجه غادي نديرها هي غادي ندوز لاسبيغاتور. ثالث حاجه غادي نديرها هي جبت معايا جافيل. غادي نقي الطوموبيله كامله بجافيل باش تبقى فيها الريحه مزيانه. بجافيل وشويه د الماء وواحد الشيفون، نبقى نغسلو ونديرو. شوفوا تبارك الله شحال خديت، يعني كميات كبيره. هنا والله ما عرفت شنو كنت كنقول لكم، راه كلشي جربته حيت الفيديو طوال. وصافي شفتوا الميكا عمار تقريبا وانا باقي ما ساليتش.
فوالا يعني اي حاجه كانت عندي في الطوموبيله كنحاول نحيدها باش ندير طريق باش نقدر نقي دغيا دغيا. وصافي البنات هذه هي العمليه الاولى. وثاني حاجه كيف قلت لكم لاسبيراتور، جبت معايا لاسبيراتور ديال الدار اللي كتشارجيه مزيان وكتجيبيه، ماشي هذاك الكابلي اللي بلا كابل. صافي. وثالث حاجه هي واحد الشيفون مع جافيل باش تبقى لك الريحه بخوبخ وتحيدي لي باكتيري كلهم. مسحي به الكراسه، مسحي به كلشي، راه ما يكشف لك ما يعمل لك والو. مسحي به كاع الطوموبيل كلها. تبارك الله. المهم انا راه دابا جمعت حاشاكم هذاك الشيء. دابا غادي ناخذ واحد البانيو، جبت معايا لاسبيراتور. اول حاجه غادي ندوز لاسبيراتور. ثاني حاجه عندي واحد البانيو صغيور غادي ندير فيه الماء وجافيل، هو باش غادي نمسح باسكو الريحه تما سامخوالي الحليب ودار واحد الريحه خايبه على داك الشيء. كيف قلت لكم يعني مسحي به كاع الطوموبيل وما غادي ما غادي يضرك والو. كيف كتشوفوا هنايا بديت ندير لاسبيراتور، وبيان سور جبت ديك الليديدات ديال لاسبيراتور. كل دقيقه كنبدلو على حساب واش ندير لاسبيراتور الكراسه، واش الارضيه، واش على حساب. وغادي تشوفوا خليت شي قريعات ديال الماء على الكرسي حيت فيهم شويه د الماء غادي نحتاجهم. سينو ديك اللعاب تامو هذا كلشي غادي ندير له بلاصتو، راكم غتشوفوا معايا. المهم ما بغيتش نكمل نكثر عليكم في بلا بلا في لا فيديو. ندير لكم شي اغنيه زوينه ولا هذا، وها نتوما معايا وغادي تشوفوا كيفاش نيطوايي. وإلا تما شي ديتاي راه غادي نهضر لكم هكا وراء الكواليس.
انا يلاه ساليت. عرفتو راني بلا موزيك عندي في ودني، عرفتو مصمكه. المهم يلا ساليت الطوموبيله رجعتها كتشعل. غير من برا راني هي حيت لها شويه الوسخ، يعني ما هي شويه التراب باش هكا من نبقى نحلها ولا ما غاديش تحاديني بالتراب. المهم ماشي غسلت هذيك الغسيل نتاع الماء وهذا، يعني هي بشويه الماء في البانيو، هي قرعه لتر ونص غادي تقضي لك حاجه، يعني ماشي تحتاجي بزاف د الماء ولا. وخدمتها من داخل، غسلتها مزيان بجافيل والماء يعني في التيسو، وكنت كنيطوي كلشي الكراسه، قلبت الكراسه من داخل ديال الكراسه. راكم عارفين الكراسه د اللور راه كيتقلعوا ولكن كيبقاو لاصقين، فهمتوا؟ ولكن كيبان لك ديك الحديده اللي خاصك تحيدي منها ديك التراب وديك الشيء الصغير اللي كيدخل، مثلا الا شدي كاكاوات دي تخيك بحال هكا كيهبطوا تما. المهم نقيت كل شيء. وشنو اخر بغيت نقول لكم، وي ومسحت بجافيل وهذا. الريحه زعما الصراحه دابا زوينه في الطوموبيل، وكنظن شكون اللي دار لي ريحه خايبه هو واحد التراب خديته للبالكو باش نصايب لي بلونط، وهو مديور بحاشاكم بكاكا ديال ما عرفتش ديال من. المهم راكم عارفين ديك التراب اللي فيه ديك كاكا اللي باش لي بلونط كيطلعوا دغيا، يبا هو اللي طلق لي الريحه حتى شميتها فيه. انا صحاب لي شي حاجه سام خلاها في الطوموبيل ولا شي هرق شي حاجه ودارت الريحه ساعه هذاك التراب. المهم غادي نحطو في الكراج ولا نطلعو للباركون، ما نحطو في الكراج بونلانسطو ما شريت حتى شي بلونط صافي. وشنو اخر، المهم غسلتها مزيان نقيتها مزيان من داخل. نوريكم هي دغيا الا بان لكم شي حاجه، ما عرفتش واش يبان لكم شي حاجه. مي راه هي نقيه. كانوا عندي هاد البيبان عامرين بالماء بكل شيء، يعني كان كل شيء عامر، اي بلاصه فيها كانت عامره. مي دابا الحمد لله نقيتها كامله صافي. البنات دابا انا كنجمع غادي نطلع بحالي، وهي نيت ندير لكم مونتاج وكل شيء. يلا وحبيباتي نقول لكم تهلاو لي فراسكم. كنتمنى نكون حمستكم بعدا، هي بشويه تقدروا تنيطويو الطوموبيله ديالكم. الا حمستكم راها مزيان، هي هادشي اللي بغيت. و فوالا كنتمنى تجربوا اللازانيا ديالي حيت غزاله البنات، خاصكم تجربوها ضروري. وصافي ونعطيكم موعد ان شاء الله غدا في فيديو جديده. كنبغيكم بزاف وتهلاو لي فراسكم. باي باي.